السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نهضروا على Raspberry Pi اللي وصلني هادي les quelques mois، je pense في ال mois ديال février واقيلا ولا مارس كنت شريتو من le site ديال Canada Kit، parmi les sites اللي هما officiels. غادي نخلي لكم le lien و les détails في la description ديال الفيديو. Parmi les raisons علاش ديت Raspberry Pi، كنت باغي نرجع الصراحة الله واحد un serveur بحال serveur ديال الافلام مثلا، au lieu ديال Netflix نقدر نعمل فيه واحد ال serveur ديال الافلام اللي نقدر نستريمي منه، ولا مثلا نرجع واحد une plateforme تيستي فيها مثلا ديك les pratiques ديال DevOps. في العلبة كنجبرو هاد les composants، donc كاين هاد ال fiche d'instruction، un câble HDMI، un autre câble HDMI اذا بغيتي تربطو مع écran اخرى، switcher ديال ال chargeur باش كتطفيو وتشعلو، bouton on off، une carte mémoire ديال سامسونج، الصراحة une bonne qualité، عنده واحد ال débit ديال lecture عالي. هذا ال chargeur avec micro type C، micro USB type C. Ensuite كاين lecteur carte mémoire، وهذا هي اهم حاجة، هو Raspberry كاين في هاد العلبة je pense. لا صراحة هذه فيها ال case، فيها ال cooling intégré، donc ما فيهاش فرفره، mais je pense فيها بحال واحد ال système ديال auto cooling، كتهوي راسها بيدها. Donc هذه هي la boîtier، فيها les ports كاملين de bonne qualité aussi. وهذه هي العلبة اللي فيها Raspberry Pi 4 B. نحاول نجبدها بلا ما ناديها directement بيدي، نحاول نشبرها من la partie ديال ال USB. Donc هذه هي كيف ما كتشوفوا single board ولا single motherboard. لداخل كاين واحد l'ensemble des instructions كونكم ما تاديهاش بيدك directement et cetera. Donc غنرد العلبة ديالها. Finally كاين واحد الكتاب ديال les instructions من le site نيت Canada Kit، donc فيه des infos على Raspberry Pi، على des mini projets je pense لداخل، اذا بغيتي تعدلو des informations qui concernent هاد ال modèle. Donc c'est tout. دابا غادي نشوفو ال démarrage. اول حاجة نعملوها هي غادي نحاول نركبو بعدا هاد ال motherboard في ال boîtier ديالها. هذه هي ال boîtier. Donc غادي نبداو بهادي، غادي نلصقوها على ال processeur اولا على الموطاع فين غادي يجي ال processeur في ديك ال boîtier ديالنا، غادي نلصقوه هنايا. دابا غادي نطير هذيك البلاستيك دابا باش نقدر نلصق عليها ال processeur يجي فوق منا. هادي je pense باش كتبرد. دابا نعملو فوق منا ال proc وندخلو ال motherboard في les ports la carte mère في ال boîtier. دابا غادي نشدوها، donc غنشدها بهاد ال port، هاد ال base ديالها، وغادي نفيكسيوها بالمسامر. Donc حنا زيرنا المسامر كاملين. Donc كيف ما كتشوفوا les ports في مطعم، بقات لنا غير ال carte mémoire نزيدوها. Donc غنزيدو la carte mémoire، je pense كيجي فيه واحد système d'exploitation par défaut اللي هو Raspberry Pi، mais en tout cas اذا ما كانش فيها غادي نانستاليوها. في le reste ديال الفيديو غادي نوريكم démonstration ديال Raspberry بال système d'exploitation ديالو كيفاش خدام. Donc كيف ما كتشوفوا انا ركبته هنايا، برونشيت في الضوء وشعلته، برونشيت ال port ال câble HDMI مع l'écran ديالي. Après كاينه تما l'option ديال الويفي باش تانستالي système d'exploitation. في هاد le cas Raspberry OS Pi 32 bits، تقدر تانستالي 64 اذا بغيتي، ولا Ubuntu ولا اي distribution كتريحك. هنايا اخترنا هادي، donc كلشيتها برونشيتو بال wifi. Donc كاين تما l'icône ديال الويفي، غادي نلونسيو ال démarrage و l'installation. Donc عطاني واحد ال warning comme quoi l'installation غادي écraser les données اللي كاين كاملين في carte mémoire. Généralement فيه ما فيها والو، donc حيت جديدة، donc غادي انستاليو الساعة. Donc دابا غادي نتسناو دابا il est en cours d'installation. هنايا comme quoi une information بلي Raspberry Pi il est basé sur Debian. Bien sûr تقدروا تانستاليو هنايا d'autres distributions، تقدروا même si تانستاليو dual boot ولا multi-boot بالنسبة للناس اللي باغيين. Donc l'installation كملات، دابا غادي يعمل واحد le démarrage ديال ال système. ها هو بدا كيديمارا. Donc غادي نسيتيو la langue و time zone. Donc ها هو كيعمل configuration. هادي menu démarrer فيها les applications، داكشي كامل اللي نقدروا نحتاجو كيف ما كتشوفوا، فحال Windows Linux هادي. Donc هنايا غندخلو mot de passe، login، mot de passe جدادين مثلا. هذا غير باش كتعوض l'écran ديالك، ماشي شي حاجه. هنايا خصني نكونيكتيه للويفي باش نعمل des mises à jour اذا بغيت ولا شي حاجة اخرى، mais généralement تقريبا سالينا، مكاينش شي حاجة اخرى. دابا خصو غير redémarrage وتخدم به عادي out of the box. Donc كلشي مزيان، bye.